تجازه برنيه نسيتها فنانين وملاعبيه بتاع كورة. انا نكره التجازات. هاتي تو شوف ايش باش تعمل لك باش يولي عندك bagage. مادي كفر انت بوكيل، ها انت ديما سهاره في الليل بنيتي والله، سهاره وتجيبي فيها هكا، خرجتي لبرا وجبتي سره. جبت السرة بتاع حوايجك. قول امين. امين. يا ابو طبع. على راسك ان شاء الله. لا قول يا ابو طبع، قول يا اخي كي تكبل تكبل باش نعطيك حاجة محلاها، نعطيك البخور باش الجمهور. عندي ربي انا بخور، عندي رضاية امي. ابدا باش نعطيك فاسخ يسوق باش كي تعملي موال الجمهور يدوخ. مد يديك مد يديك. مش ندير حاجة، اسمع راني. هاي شيء. جازة برنية نشوف الكابو الصباح يفرج عليه ربي العافية. عيطت له بيدي عسلامة عسلامة أول جزيل محلاك قدك واتاك وعطاك ربي تخدم هنا. واش بيه وليدي؟ الأمور تعبت. قولها العالمية التونسية، قولها العالمية التونسية تعطيني كف ليلي علاه وليدي. لا اله الا الله. ايش اسمك؟ نجاة. انت وليد وليد نجاة، عندك برشا مشاكل في الحياة وعندك ولاد، ها؟ مصروف عليك ليل ونهار تخدم يا رسول الله، ومراتك قاعد وبيك حي. اسمع يا وليد، تحب تولي لاباس، تولي عندك سنة هكا ويتلموا عليك، ها؟ اسمع وليد، هاو ربي باش ينوب عليك بالخير، جمع وشعير، هاو عليها اخذ. اما اسمع وليد، برا ماشي لي 360 دينار. نعمل لك حرز، هنا تاع الحرز. حرز شنو؟ حرز تاع خالتك برنية. لا حرز. تخدم انت دقيقة، تخدم برنية. برنية يعطيك النية. انا نخدم انا هنا. شكونك انت؟ انا هنا نعرفوك. انت اش تعمل انت؟ اش تعمل انت؟ اش تعمل؟ نخدم انا دقيقة، عندي PC ونخدم بالكارتة ونساعد عندي client. وانت اش تعمل هوني؟ انا دقيقة بالسبب. انت ما تعمل شيء هوني. انت برنية، انت دجالة. نشوف الكف الصباح يخرج عليك. دجالة. انا كذابة. انت حومة عربي انت. انت حومة عربي. اي. مش أما تيجي في السوق. جوني ما عادش تحط ساكت. لا، لا، نخدم. عفوا معاك ولدي. برا على جيبي.